تدري اليوم اول وحده تدريبية ويا المنتخب. يا رب احنا كلاعبين احنا جاهزين. هاي مبارتين، تدري هاي مبارتين احنا عندنا لو حياة لو موت، يعني تعرف هاي المبارتين عندنا لازم نحقق البطاقة عمود نتاهل يا رب. وان شاء الله يا رب احنا نريد دعم الاعلام ودعم الجمهور العراقي، وان شاء الله يا رب نريدكم تثقون بينا، وان شاء الله نحقق 3 نقاط. الجمهور ما راح يتواجد بكثرة بالمباراة الاولى، تعرف انت موضوع الفيزا، شنو رسالتك للجاليه العراقية الموجودة بالامارات؟ اول شيء يعني انا ما اتوقع الجمهور ما يجي، لان احنا وين ما نلعب الجمهور العراقي يجي، بس تدري يمكن على مود البطايق وهيجي اي الفيزا. اتمنى يعني الموجودين هناك بالامارات بدبي يحضرون المباراة ويشجعون المنتخب، وان شاء الله يا رب احنا نكون على حسن ظنهم. من عندك حسن؟ كل مرة تكون وعود انه من اللاعبين او من الكادر الاداري من الناس المسؤولة بالمنتخب. لا. جديدة، شنو الوعود اللي وعدوكم بها؟ لا. شنو الوعود اللي وعدوكم بها الجمهور العراقي؟ يعني تدري يعني هو بس التوفيق ما جاي يصير، يعني احنا جاي نقدم كل ما عندنا بالملعب، بس التوفيق ما جاي حالفنا. يا رب ان شاء الله هاي المبارتين نبيض وجههم وان شاء الله نتاهل. قادرين على طبعا احنا العراق شو ما.